بقدر الله سبحانه وتعالى وأمام الجميع إنما أنا واحد منكم. أنا جئت بهذه الجامعة لأنني أعتقد أن هذه الجامعة لها دور نافع وقوي وعظيم بالمحافظة على الشخصية الإسلامية، بالمحافظة على المسلمين، بالمحافظة على دينهم وأخلاقهم وتربيتهم. إن الجميع يعلم إن ظروف نشأة هذه الجامعة نشأت بعد مقاومة الاستعمار، وبعد أن المشايخ الكرام الذين قاموا بالاستعمار وجدوا هذا هو من شكر الله سبحانه وتعالى. وإن شاء الله تعالى إذا التزمتم بهذا يفتح الله عليكم أبواب الخير وأبواب الرحمة وأبواب المغفرة وأبواب العلم، لأنه من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. واتقوا الله ويعلمكم الله. إنني أهدي لكم سلام تحيات إخوانكم في بلاد الحرمين المملكة العربية السعودية حكومة وشعبا، ومن الوزارة التي أنتسب إليها وزارة الشؤون الإسلامية، والوزارة زارها قبل 4 سنوات وزيرها الشيخ المبذل الشيخ صالح آل الشيخ، والذي حينما جلس في هذا المكان التفت لي وقال هؤلاء هم العلماء. فلا تخيبوا ظننا، أنتم العلماء. إذا كان هؤلاء من العلماء هم من العلماء الآن، ولكن علماء الشباب الذين نراهم إن شاء الله تعالى بعد 4 سنوات وقد أصبحوا علماء ينشرون العلم الشرعي. أنا أكرر شكري للإخوان وأسأل الله تعالى لنا ولكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.